بعد الفيديو ده هتعملوا الفرايد تشيكن زي اللي بناكلها من بره بالظبط وبنفس القرمشه. هقول لكم ازاي. هنحتاج كوبايتين دقيق، نص كوبايه نشا، معلقه كبيره بيكنج باودر، ومعلقه كبيره ملح، والبهارات مكتوبه في الكابشن. نقلبهم كويس ونقسم الميكستشر ده نصين ونشيل نص على جنب. هنضيف على النص الاولاني بيضتين ونقلب، وبعدين نضيف كوبايه من الميه الساقعه ونقلب تاني لحد ما القوام يبقى بالشكل ده، ولا تقيل ولا خفيف. اي قطعيه فراخ هتنفع. انا بستخدم دبابيس، بعمل فتحات بالسكينه واحطها في التتبيله واشيلها في التلاجة نص ساعه. هنطلعها ونغطيها بالدقيق اللي شلناه على جنب وننفضها من اي دقيق زياده. الحركه دي بتديها كراست مظبوط. هناخدها على طول وننزل بيها في زيت سخن وحطيته في حله غويطه عشان نتاكد ان الفراخ اتغطت بالزيت. نسيبها اول 5 دقائق على نار عاليه، بعد كده نغطيها ونسيبها من ربع ساعه لتلت ساعه. شايفين بجد شكل الكراست عامل ازاي؟ شكلها وطعمها زي الجاهزه بالظبط. واحلى اهم حاجه نطلعها على شبكه عشان الفراخ تفضل كريسبي. قدموها مع فرايز او باستا، هي تتاكل لوحدها من جمالها. اسمعوا كده صوت الكراست.